السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتي عالم زينب. ديجا كنا خدمنا ليكزام ديال 2016 2017 نورمال، ودابا غادي نخدمو ليكزام ديال 2016 2017 راتراباج. ماذا هو ليكزام؟ كيما في كاع لي كيسيون كنلقاو الكيسيون الاول رابيلي لو رول دو تيرم دو ليرور، هذا كيسيون دو كور اي كالكولي لي استيماسيون دي بارامتر ا اي بي. دابا غادي نحسبو لي استيماسيون. وكما كتعرفوا هنا عطاونا كلشي دوني، يعني ما غادي نحتاجو لا طابلو ولا نحسبو ولا شي حاجه، يعني غادي نخدمو غير بالمعطيات اللي عطاهم لنا البروف. وعطاونا الموديل، كنعرفوا بلي الا اللي كتكون لاصقه معاها الاكس ولا الار ولا كنعرفوا بلي هي لا بونط والبي هي لا كونستانت. ديجا هنا عطاونا والسي اللي كتخرج هنا كتكون هي الايكغيك، دونك هادي كتعوض بلاصه الايكغيك كيما في لي زيكزارسيس الاول. المهم الا لاحظتوا بلي هاد ليكزارسيس راه خوه عندنا في التي دي، راه غير هو غير الارقام وداكشي اللي مبدلين. وكنعرفوا بلي ليبسيلون تي كتكون ديما زيرو، يعني واخا كتحسبوها كتخرج لكم في الاخر تكون زيرو. المهم هادو هما لي دوني، غادي نطبق كل خرج شحال العدد ديالو. ها هما كما كتعرفوا هنايا هادو ديجا عطاهم لنا دوني، اسمحوا لي هادو ديجا عطاهم لنا دوني، ولكن هادو خصنا نشروهم باش نقدروا نلقاو، حيت ما غاديش نلقاو في الدوني ار تي ناقص ار بار كل او كاري معطيه، خصنا نشروهم. خصنا نديرو ار تي او كاري ناقص ان ار بار او كاري. داكشي اللي درنا. الار بار حسبناها كما كنعرفوا ديما واحد على ان لاسون ديال ار تي، هو المونطون ديالها. يعني هادشي ماشي جديد عليكم، يعني ديجا اللي خدم تي دي راه غادي يكون شاف هادشي. ودرنا التطبيق العددي ديالنا، هو هذا عطاتنا لا 0.757 0.757. دابا غادي نمشيو نحسبو البي. نتمنى تكونوا فهمتوا، راه كلشي باين وواضح، يعني كنصور لكم مزيان بالنسبه اللي غادي يبقى يوقف الفيديو باش ينقل. هاهو هنا غير واحد الملاحظه صغيره، هنا ماشي 757 758، لان كنعرفوا العدد اللي من المور اللي يكون فايت الخمسه كنزيدوا عليه عدد. هنا 757 بصح عندنا 9، دونك كنردوها هنا 758. هادي اللي كيكونوا عارفين، بصح اللي ما عارفاش نديرها كملاحظه. انا حسبت البي هي عطاتنا 329.238. قال لك انتربريتي لي ريزولطا، كتانتربريتي يعني لي زانتربريتاسيون كلشي عندكم في الكور، ولا غادي ندير لكم شي فيديو ديال لي زانتربريتاسيون غادي نحطو لكم، ولا ندير لكم فوتو ولا ونحطو لكم. دابا غادي نخدمو الكيسيون الزوج. on suppose que r carré تساوي 0.91 que signifie économiquement cette valeur. يعني بحال كديري بحال غومارك ولا نقولوا كومونتير، ولا كتقول لي r carré تساوي 0.91 signifie que la relation entre le revenu et la consommation est très forte. C'est-à-dire que le modèle est très explicatif. Il y a il est très explicatif. Il y a 91% du revenu explique la consommation. هذه قلتها لكم يعني غير اورالمون، تسمعوها تديروا كتبوها نتوما باش ما يجيش الفيديو طويل عليكم. Donner l'expression de la statistique TA en fonction du coefficient de corrélation linéaire. هاد الكيسيون حنا شفناه بزاف كيدور. المهم قالك دونا ليكسبرسيون، هي ليكسبرسيون يعني قالكم عطاوني غير القاعده هي هادي. عاد في الكيسيون اللي جاي عاد غنحسبوا بها، يعني كتلاحظوا بلي في الكيسيون اللي قبل كيعطيكم غير تكتبوا غير ليكسبرسيون، والكيسيون اللي موراه كتحسبوا بها، وكيقدر يعطيكم انكم تحطوها وتحسبوا بها او ميم طون. انا غير اللي ما بغاش يجيب لي نوط كما نقولوا. دابا غادي ندوزو لتيست ديبوتيز. دونك هنايا درنا التيست ديبوتيز كي كدير تخدم.
خدمنا بديك ليكسبرسيون اللي ديجا درناها في الكيستيون 3. وناكسبت اش زيرو سي الا تحققت الشرط ديال طي طوال اصغر من طي ديال دي ستودنت. دونك كنطبق القاعده ديالنا، كنجي نحسبها عادي. هادي ديجا راهم عطاوها لنا في لي دوني، هي هادي ار او كاري، وباش نردها كوفيسيون كوريلاسيون كندير لا غاسين. المهم حسبنا هادي ان موان دو هي 60 موان دو تاع 58، دونك 24.216 ديرها 6. وعندنا دي ستودنت، عندنا مني على ما اظن كيكون يمكن الطابلو ما فايتش 30 بليتو الطابلو ملي كيكون يعني هادي واحد الدقيقه نجبد داك ديال ستودنت. يمكن من فوق 30 كنوليو نديرو الزوج. انا الارقام راهمش باينين لي، ولكن كيكون يا اما كنخدم ب 1.96. هنا عندنا 58، دونك كلشي تقلبوا في الطابلو غادي تلقاوها فايته يعني ما غاديش نلقاو بحال اللي كنا نخدموا بما غادي نخدموا بيه ب 1.96 يا اما بالزوج. المهم خدمنا هنا بالزوج، نخدموا ب 1.96. هادي راه كاينه في قاعده في هاد الطابلو، ما باليش مزيان فيه حيت البال الارقام محيين. كما قلت لكم الا كانت عندكم 50 60 تخدموا ب 1.96 ولا بزوج. انا خدمت بزوج، دونك عندنا هذه كبيره على زوج، غادي نغفيزيو اش زيرو، غادي ناكسبتيو اش ا. دونك ا اي سيغنيفيكاتيفمون ديفيرون دو زيرو. قالوا لك من بعد ما كملنا pourquoi cette hypothèse est très importante dans ta question de cours. Donnez un intervalle de confiance pour A. intervalle de confiance ديال A. المهم باش نحسبوا الانترفال دو كونفيونس كنديروا القاعده ديالها. دونك هاد لي كارتيب ديال A ما عندناش، دونك كنجيو نقلبوا عليه. كنعرفوا بلي تي ديال A تساوي A على لي كارتيب ولا على لا فاريونس ديال A. ديجا عرفنا بلي القاعده ديال هاد تي A ديجا حسبناها هنايا، هي هادي اللي هي حسبناها هنا فوالا درنا 24.16. دونك غادي نخرج لا فاريونس ديال A تتني A على تي ديال A ديجا حسبناها هي 0.750. تي ديال A ديجا حسبناها هي هادي 24.216، و حسبناها عطاتنا 0.031. هي اللي غادي نحطها هنا باش نكمل الحساب ديال الانترفال دو كونفيونس ديالي. حنا حسبناه ها هو عطاتنا 0.696 و 0.82 بالنسبه للزائد ولا بالنسبه للناقص. نشوف الكيستيون اللي مراه. on déduire la valeur de la variance résiduelle et la somme carrée résiduelle. فما حنا حسبنا لا فاريونس ريزيديال كدير هاد القاعده ديال لا فاريونس ريزيديال تساوي السوم كاري ريزيديال على ام 2. حنا هادي ما عندناش، دونك ديجا عندنا لا فاريونس ديال ا. لا فاريونس ريزيديال لازم ديال ار تي كاري ناقص ان ار بار كاري. كنخرج هاد لا فاريونس ريزيديال كنضرب هاد لا فاريونس ديال ا في هادي ار. درت التطبيق العددي عطاتني 9075.77. دابا غادي نحسبوا الاس ار. الاس ار عندنا هي هادي ديال ا اللي حسبناها دابا في الاي موان 2. كنبين لكم مزيان باش الا كنتو كتوقفوا الفيديو باش تنقلوا باش تبان لكم الكتابه. راني حسبتها هنايا عطاتني 555,163 فاصلة 22. المهم هنا غادي نكونوا كملنا ليكزامان. نتمنى تفهموا وخليو لي في الكومونتير واش فهمتوا،
وما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم، وديروا واحد الجيم وفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. السلام عليكم.